هو الفيديو هنا عن حاجه اسمها الفيلر مايجريشن او الفيلر المهاجر، او ان الفيلر يتحرك من مكانه. هل ده ممكن يحصل؟ الحقيقه انه ممكن يحصل. هل العادي او ده الطبيعي انه يحصل؟ لا طبعا، دي حاجه قليله او نادره، وبتحصل اصلا امتى؟ لو اتحقن الفيلر بتكنيك مش مظبوطه وبكميات مش مناسبه، هو ده اللي ممكن فعلا مع الوقت يعمل حاجه زي كده. فبالتالي ما نحطش في دماغنا ان دي حاجه عاديه انها تحصل مع الفيلر. في نقطه كمان انا حابه اوصلها بخصوص الفيلر عموما. الفيلر يا جماعه من المواد اللي ممكن تتدوب، يعني في حاجه اسمها الهايليز او الهيالورونيديز، ده بتاع انزيم بيقدر ان هو يكسر او يدوب الفيلر، وده بيبقى موجود في فايلز. وبالتالي ممكن فعلا لو حاجه زي كده حصلت والفيلر بقى في مكان مش مرغوب فيه، ممكن جدا ان هو يتدوب عن طريق سيشن واحده او 2 بالكتير، ونوصل لان احنا نطنش الفيلر القديم او اللي شكله مش عاجبنا ونعيد حقنه مره تانية.